قالوا لي فين الجدعنة، قالوا لي فين يا خيب يا هلا بحبها من 100 سنة، قالوا لي فين يا خيب انت لك من المرجيحة حلوة قوي ومريحة، لك من المرجيحة حلوة قوي ومريحة. ميتين اهلي لك من المرجيحة حلوة قوي ومريحة. قبل ما اقول اي حاجة عايز اعرف صوت العرس ده جاي منين. انا خايف اقرب منك لا تيجي طنط مديحة يا ليه يا ايه خشوا عني طنط مديح هتجنني طنط مديح. لا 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 فين الحب فين؟ مرة قالوا لك فين الجدعنة ومرة قالوا لك فين الحب فين. يا ابني انت شغال موظف ضرايب شغال في امن الدولة، امال الناس دي كلها كل شوية تسألك على حاجة ليه؟ امال الكلاب انتوا كنتوا مستبحين مستبحين بتشدوا يعني بتشدوا جوين ومستنينكم في الكليب اللي جاي، وانا متأكد ان هو يكسر الدنيا ماشي. يا ريت يكون عن مودي حبيبي بطل لعبي في الكنيف، وانت عارف ان ابوك عنيف. بس انا عايز اقول حاجه في النهايه كده تمام، المرجيحه ولا حلوه ولا مريحه، هدي فرهضه فرهضه هعمل كده فرهضه حاجه عايز حاجه حلوه ومريحه عليك وعلى الكنيف بامانه. لك من المرجيحه حلوه قوي ومريحه، حلوه قوي ومريحه. لك من المرجيحه حلوه قوي ومريحه. بتضحك على ايه؟ مش عارف. يا جدع امسك نفسك. مش قادر بجد. امسكها معايا. انت حبيبي كده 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 وبحبك، مهما يحصل كده كده هفضل جنبك. انت حبيبي كده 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 وبحبك. هنا بقى قررت تغني راب حته كده في النص اللي هو اي هبل في الجبل. انا خايف اقرب منك لا تيجي طنط مديحة. أعيش معك أنا وأتهنى وأحلم معك أنا بالجنة، أعيش معك أنا وأتهنى وأحلم معك أنا بالجنة. إحنا هنعمل إيه في الفرش؟ هنعمل إيه في الفرش؟ تو ربنا في بلدكم يا وسخين. تو ربنا في بلدكم يا وسخين. تو ربنا في دينكم يا وسخين.